Mom, hello, my mother. Hello. Give me money. Come here, my son. Thank you so much, my mother. Thank you. Oh, thank you so much. شفت الأم الإنجليزية؟ تعالوا شوفوا الأم العراقية وبنفس الطريقة. تعالوا. يمه، رحمة على ابوك، تعطيني 5، اريد اطلع ويا اصدقائي بسرعة. انت سامع بالغمه؟ ليش يمه؟ شو انت ما تستحي؟ هاي ايش بيك انت يمه؟ ما تستحي؟ ليش؟ يعني جيت من هناك، هاي العيطه كلها، ايش تريد؟ 5، اريد اطلع ويا اصدقائي. 5 ايش؟ 5000. بعيونك. ليش؟ شكو يمه؟ تطلع برا. اه. تطلع برا، اغلب وين اطلع؟ عيوني. ليش يمه؟ شكو، ايش بيك أغلب يمه؟ عيوني. لا يمه، بروح ابوك. قوم اطلع. يمه. قوم اطلع. يمه. تهسترت. بروح امك، 1000، 500، ما جقاير. اخ اخ، ما اريد كذب عمي، بطلت كذب. قوم اطلع، انت اقعد قبالي، انت اقعد قبالي، يلا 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 يلا. لو ما ادري شو يصير بعد ما اغني لك يا امي، يا ام الوفا، يا طيب من الجنه. ما اريد الجنه منك. ما تردين؟ اطلع. الله كريم، الله كريم. يلا. Mom, I'm hungry, mom. Come here. Give me food, mom. Come here. No problem, mom. Thank you so much. You're very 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 good. دا تشوفون الام الاجنبيه شلون حنينه على اطفالها؟ تعالوا خليني اشوفكم الام العربيه، تعالوا. يمه. وامك. يعني صدق كذي صايره دايره، الساعه ب3 صارت وغداك ماكو. وخلك. اخ اخ. لا لا تاكل، يلا شوي ولي. بس شوي، بس شوي. جايب كبر، شو خل. اسوي بالبيض بالبيض. ما تمد ايدك. يمه، بس شويه، بروح امك. اهلي جايين، اهلي جايين. بس شويه. اخوتي جايين وخواتي، سويت لهم. يمه، عليك هاي نعمة الله، اقصد هاي خلقة الله. شكو؟ ويا البيض اريد اسوي. والله ما انطيك، اخوتي جايين خطار وخواتي وسويتهم، يلا. يعني اخوتك عز من عندي؟ اطلع. اه. يلا اطلع يلا. انا ما اريد، شوفي، انا رجال صاحب كرامة. اي يلا نروح، يلا يلا، امشي. كرامه كرامه مو هنا، بالحدود. يلا روح روح، يلا روح. انا جاي اسلم عليك. ما السلام أنت- عليكم. الله يسلمك. بروح امك بس معود شوي. روح مني يا معود، حط بوجهك. بس شوي شوي، ويا حقلب عيوني، اطلع.